السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا خوتنا، مرحبا بكم. كالعادة مجموعة من أخبار، لكن هذه المرة أخبار غريبة، أخبار مفاجئة، وقد يجدها البعض مزعجة كما حالتي. على كل حال، قبل ما نبداو هذه الأخبار، يا ريت تصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. ما تنسوش تشرفونا بالاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد. نبدأ بأول خبر، اللي هو خبر البارز والحدث اللي نفضل دائما نبدأ به هو الأول، لأنه فيه نصيب من الكلام. هو أنه تستعد المغرب بقيادة أحد ممثليها في لجنة الاتحاد الإفريقي لكرة القدم للقيام بجولة عبر البلدان المرشحة لاحتضان بطولة إفريقيا 2027. أول عثرة إن صح التعبير، وأول خبر سيء. لماذا ماشي 2025 ما دام الإعلان مازال؟ يعني هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن 2025 حسم نهائيا للمغرب. والشيء الثاني هو أن لجنة معاينة الملاعب على مستوى الكاف هي التي ستقوم بزيارة تفقدية للجزائر بقيادة مغربي، قصد معاينة المنشآت والملاعب المدرجة ضمن ملف الجزائر في احتضان نهائيات كأس إفريقيا 2027. احنا عودتنا أن هناك شركة خاصة أو لجنة خاصة كلفتها الكاف هي اللي تعاين الملاعب وتكون بحيادية، لكن بما أن المغرب مرشح والجزائر مرشحة، كيف تبعث شخص مغربي على رأس هذه الهيئة اللي كلفتها الكاف، أو إن صح التعبير لجنة على مستوى الكاف اللي راح تعاين الملاعب ويترأسها مغربي؟ أكيد راح ينحاز إلى بلده أكيد. على كل حال، ومن المقرر أقول أن تعلن الهيئة الكروية الإفريقية عن هوية البلدين المستضيفين لنهائيات كأس إفريقيا 2025-2027 شهر سبتمبر المقبل، ودائما هناك تأجيل. ومن المنتظر أن تحل لجنة التفتيش والمعاينة ابتداء من هذا الأسبوع لتفقد المنشآت الرياضية التي أدرجها الاتحاد الجزائري ضمن ملف استضافة البطولة الإفريقية. وكامل تتذكرون السيلفي تاع صالح بن عبود. إذا وعدة مصادر هنا في الجزائر خذت منها هذا الخبر. من بين هذه المصادر هي موقع فوتبول فاناك، جريدة الخبر راهي معروفة، هي اللي كتبت مقالات مطولة بخصوص هذه المواضيع وهذه العناوين. وعلى عكس لجنة التفتيش التي زارت البلدان المرشحة لاحتضان كأس إفريقيا 2025، فلن تكون الشركة الدولية اللي اسمها رولاند برجر استراتيجي كونسلتانت هذه المرة هي المسؤولة عن المهمة، وإنما لجنة اختارتها الكاف بقيادة المغربي أو يعني جنسيته مغربية. فعلى بالكم المغرب يكتسح الكاف بعدد من المسؤولين. على كل حال، وذكرت قلنا عدة مصادر جزائرية أن لجنة التفتيش التابعة للاتحاد الإفريقي قد وصلت إلى الجزائر وسيترأسها مغربي، حيث ستبدأ العمل الاثنين 17 جويلية، يعني راح تبدأ اليوم بزيارة تفقدية يرافقها أمين عام الاتحاد الجزائري كرة القدم منير دبيشي في وقت لأعلن جهاد زفزاف استقالته، وهذا ما يؤثر نوعا ما على الملف إن صح التعبير، ماشي بالشيء الكثير، ولكن كنا حابين لما تجي التفتيش راح يستقبلها رئيس الاتحاد الجزائري أو رئيس الفاف، بما أنه يعني جاو في وقت وين كاين تخبطات. البعض يقول لك لازم يستقيل المكتب الفيدرالي، أما المكتب الفيدرالي راهو قال أنا عندي صلاحية إلى غاية 2025، صعب جدا، لكن القانون هو اللي يفصل. لكن رانا نشوفوا أنه داخل الفاف ما كاش قوانين. ومن المتوقع قلنا أن يشرع الوفد في معاينة ملعب نيلسون مانديلا هو الأول في براقي، ثم دويرة الجديد، ثم 5 جويلية، ثم تزور لجنة ملعب شهيد حملاوي في قسنطينة، والملعب 19 ماي بعنابة. كنا حابين يزوروا تيزي وزو، لكن الكاف لم تؤهله بعد. ووضع الاتحاد الجزائري لكرة القدم هذه الملاعب الخمسة ضمن ملف الجزائر لتنظيم كأس إفريقيا 2027. سؤال يبقى مطروح، بما أن الحديث عن 2027، هل الأمور حسمت في 2025؟ على كل حال، ونراكم في التعليقات، ونجوز إلى موضوع غريب ثاني وهو خاص بإسلام السليماني، حيث يتواجد إسلام السليماني
حر من أي التزام كما يعلم الجميع، ويناقش العروض المقدمة، لكن أي عروض، لأن تقارير إعلامية برازيلية اليوم الثلاثاء عن دخول إسلام سليماني ضمن مخططات برازيلية تحسبا للتعاقد معه خلال الميركاتو الصيف الحالي. وحسب ما كشفه الصحفيان البرازيليان فيليب باروس وروجيريو ساكاريوني عبر تويتر أو أمامكم على كل حال، فإن نادي كورتيبا النشط في الدرجة الأولى البرازيلية مهتم بالتعاقد مع المهاجم الدولي الجزائري إسلام سليماني، وفي حال إتمام الصفقة سيكون الدولي الجزائري إسلام سليماني أول لاعب في تاريخ الكرة الجزائرية ينشط في البطولة البرازيلية بعد أن خاض العديد من التجارب في البطولات الأوروبية. وفي خبر آخر وغريب هو أيضا هذه المرة متعلق بغلام، يعني هذا اللاعب اللي صراحة لو أن ما تعرضش لإصابات، ولو أن ما تعرضش إلى لعنة الإصابات، هذا اللاعب ما زال يقدم للمنتخب الجزائري، لاعب كبير ولاعب جدا يذكرنا في نادر بالحاج. على كل حال غلام يتلقى عرضا من الدوري الأمريكي هو أيضا، حيث اتجه اللاعب الدولي الجزائري فوزي غلام لخوض تجربة احترافية في الدوري الأمريكي خلال فترة الانتقالات الصيفية الحالية، أو يتجه إن صح التعبير، وذلك بعد نهاية عقده مع نادي أونجي الفرنسي، ويتواجد الظهير الأيسر للخضر بدون فريق في الوقت الراهن بعد 6 أشهر قضاها في صفوف نادي أونجي النازل إلى الدرجة الثانية الفرنسية. وكشف الإعلامي الفرنسي من أصول جزائرية محمد طوباش في تغريدة له على حسابه الرسمي بموقع تويتر أن لاعب منتخب الوطني الجزائري يحظى باهتمام كبير من إحدى الأندية في الدوري الأمريكي دون تحديد هويتها، مشير إلى أن غلام يمنح نفسه الوقت للتفكير لاتخاذ قرار بشأن مستقبله الكروي. وكان فوزي غلام قد عاد إلى الملاعب شهر جونفي الماضي بعدما قضى 6 أشهر في بطالة عقب نهاية عقده مع نابولي الإيطالي، وشارك مدافع الخضر في 7 مباريات مع أونجي قبل أن يتعرض لسلسلة من الإصابات العضلية أثرت على مشواره مع نادي الفرنسي شأنه شأن يوسف عطال. وجدير بالذكر أن الدوري الأمريكي استقطب العديد من النجوم العالميين خلال هذه الفترة شأنه شأن أيضا الدوري السعودي. ونجوز إلى خبر آخر، هو مدرب بوتسوانا اللي صراحة يصدم الجماهير الجزائرية. هذا المنتخب نقول أنه حوالي في المرتبة 132 عالميا على كل حال، قال أنه رفع التحدي أمام أشبال بالماضي وأريد مباغتهم وافتكاك بطاقة المونديال، ومن ثم حرمانهم من العرس الكروي العالمي القادم. تصريح يعني صراحة عندك خلفيات معانا ولا وش؟ يعني تصريح كما هذا من مدرب يعني أرفع التحدي أمام جمال بالماضي ومباغتتهم وافتكاك بطاقة المونديال ومن ثم حرمانهم. بالعقل يا أخي، بالعقل. عادنا 90 دقيقة، شوفوا قبل ملعب تلعبوا فيه من بعد ساهل، شوفوا ملعب تلعبوا فيه من بعد ساهل. على كل حال هذا المدرب صراحة، على كل هذا المنتخب بصحة التعبير لم يذق حلاوة بلوغ المونديال منذ تأسيس اتحاد الكرة في بلاده منذ عام 1970، لينضم الاتحاد الدولي في 78 وقبلها الاتحاد الافريقي في 76. يشار ان قرعه تصفيه كاس العالم 2026 التي سحبت الخامس في العاصمه الايفواريه ابيجان كانت قد اوقعته مع المنتخب الجزائري. هو كان يمعني على الجزائر لأن الجزائر هي اقوى فريق. يعني علاش الحرب الكلاميه؟ اتواضع يا اخي. جمال بالماضي هو اللي كان احق باش يقول اني نفوز عليهم وان اقوى، لكن جمال بالماضي لحد الساعه ما تكلم على حتى منتخب. 90 دقيقة هي الفاصلة، كل مباراة ندخلوها بنهائي وربي يجيب الخير. على كل حال نراكم في التعليقات، ما بنا خاوتنا ما نطولش عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.